شوف شوف، الجزائر البرازيل في ستاد عين طاية، يبدا الماتش والبرازيل دخلوا معولين، دقيقة السادسة قريب ماركاونا. ايا من بعد زادو تيرو وال gardien جبدها. هنا زياني يمد كرة الصايفي ويخرجوا face à face، والصايفي ما فهمتش واش راه يدير، ما فهمتش اذا حاب يتيري ولا يراوغ. هنا نادر بالحاج تيرا من بعيدة، هنا تسديدة قوية من ال joueur تاع البرازيل وقواوي يجبدها. شكون يشفى القواوي؟ هنا اللاعب البرازيلي يخرج face à face وقواوي يخرج وسلكت على خير. خلاص الشوط الاول 0-0. هنا تسديدة تاع مطمور جبدها ال gardien البرازيلي. هنا ركنية وماركاولنا البيت الاول. هنا صايفي طيح يحوس على penalty و l'arbitre قال له ما كان والو. هنا ياسين بزاز يراوغ ويمرر لصايفي اللي سددها من بعيدة. يراوغ ثم الثاني ثم الى صيفي قويه. هنا رونالدينيو والبيت ال deuxième ويخلص الماتش 2-0. رونالدينيو في المكان المناسب تمكن من اضافه الهدف الثاني.